نحن شمس لا تغيب، لو دعا الداعي نجيب، نرجع الحق السليم، ننصر الأقصى الحبيب. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى. مهبط الوحي الأمين، مبعث للمرسلين، قبلة للمسلمين، مبتغى للفاتحين. فيه خير الخلق صلى. السؤال الثاني: كيف كان الأقصى في حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. استمعنا إلى سؤال الحلقة الثانية، وهو كيف كان المسجد الأقصى في وجدانه وفي حياته عليه الصلاة والسلام. وللإجابة على هذا السؤال المهم الذي لو فهمنا وفقهنا هذا السؤال وحققنا هذا الجواب لكان أعظم دافع وأعظم حافز لنا للاهتمام بهذا المسجد المبارك، لأن الله سبحانه وتعالى قال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، وذكر الله كثيرا. يقول ابن كثير: هذه الآية أصل في التأسي بالنبي عليه الصلاة والسلام بأقواله وأفعاله وأحواله. ولو تأملنا حال النبي عليه الصلاة والسلام وسيرته مع المسجد الأقصى وكيف كان يعيش في وجدانه حتى انتقل هذا التعلق العقدي والارتباط الإيماني إلى صحابته الكرام، على الرغم من أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يعيش وقضى حياته بين مكة والمدينة، إلا أن المسجد الأقصى في بيت المقدس كان محط نظره ومحط تعلق فؤاده به. ذلك إذ أن النبي عليه الصلاة والسلام بدأ هذا الارتباط قبل البعثة، عندما ذهب مع عمه أبي طالب للتجارة إلى بلاد الشام، وبلاد الشام قلبها فلسطين، والمسجد الأقصى نقطة البركة فيها. في هذه الرحلة التقى النبي عليه الصلاة والسلام بالراهب، وعرف النبي عليه الصلاة والسلام من خاتم النبوة في كتفه، وقال له: هذا سيد المرسلين، هذا رسول رب العالمين. ثم عند ولادة النبي عليه الصلاة والسلام كما في الحديث الصحيح يقول: وسأخبركم بأول أمري، دعوة أبي إبراهيم وبشرى عيسى بي، ورأت أمي حينما وضعتني أنه خرج منها نور أضاءت له قصور الشام. يقول ابن كثير معقبا على هذا الحديث: والنور الذي يظهر تضيء منه قصور الشام فيه إشارة لتثبيت واستقرار أمر هذا الدين في بلاد الشام. ثم تمضي السنين ويصلي النبي عليه الصلاة والسلام في أصعب الظروف وأحلكها في مكة رغم الظلم والاضطهاد الذي تعرض له من قبل المشركين، إلا أنه كان يصلي بين الركن اليماني والركن الأسود باتجاه المسجد الأقصى، والكعبة بين يديه كما ثبت عند الإمام أحمد بسند صحيح. فكان يصلي إلى المسجد الأقصى. وكذلك قبيل الهجرة بسنة أو سنة ونصف على الصحيح حصلت رحلة الإسراء والمعراج، هذه الرحلة العجيبة المعجزة المبهرة حصلت في ظرف صعب للنبي عليه الصلاة والسلام، وصلى إماما بجميع الأنبياء في تلك البقعة لتثبيت وتمكين هذه البقعة وهذا المكان من قلب النبي عليه الصلاة والسلام. واستلم راية الأمم من قبله لتقود هذه الأمة من بعدها. بعد ذلك جهز النبي عليه الصلاة والسلام أعظم جيش في السنة 8 من الهجرة في معركة تبوك، وقوامه 3000 مقاتل.
في السنة 9 من الهجرة شارك عليه الصلاة والسلام في غزوة تبوك بنفسه التي هي بداية المعارك التي إذانا فيها لفتح بلاد الشام ومنها بيت المقدس. وفي السنة 11 بعث النبي عليه الصلاة والسلام بعث أسامة وتوفي وأتمه أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. لذلك كان المسجد الأقصى في وجدانه عليه الصلاة والسلام عظيما، إذ بشر بفتحه وذكر لنا العديد من الفضائل وذكر لنا العديد من الأحداث التي حصلت والمعجزات للأنبياء ما نقلت هذه إلا من النبي عليه الصلاة والسلام، بل لعظمه وأهميته كان مع الصحابة يتحاورون ويتذاكرون قصة المسجد الأقصى، وهنالك متعلقات وفضائل كثيرة سنتعرف عليها في حلقات قادمة. نترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن شمس لا تغيب، لو دعا الداعي نجيب، نرجع الحق السليم، ننصر الأقصى الحبيب. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى. مهبط الوحي الأمين، مبعث للمرسلين، قبلة للمسلمين، مبتغى للفاتحين. فيه خير الخلق صلى، إنه نعم المصلى، إنه نعم المصلى.